نقطه. النقطه الثانيه ماتش الاسماعيلي واللي حصل فيه امبارح والموضوع التحكيمي والكلام ده. بصوا بسرعه كده عشان برضو ما اطولش عليكم. موضوع الاسماعيلي هم دايما هيفضلوا كده، برغم ان الاسماعيلي صغير بقاله فتره، بعيد بقاله فتره، مفيش منافسه بينا، بس عامله شويه شطه في الدوري ما فيهوش كلام يعني. الدوري الموضوع ممل فيه، فكل فتره كده لازم يطلع لنا موضوع، بس يا رب ينوعوا يعني. مش لازم نفضل كل مره بنتكلم الاهلي ليه ما بيلعبش في اسماعيليه، الاهلي ليه ما بيحبش الاسماعيلي والكلام ده. يعني الاستاذ شيحه محتاج ان هو يشرب شيح، او يعني يهدى شويه، بس حاجه ياخد حاجه مهدئه تهديه شويه، عشان لما يطلع يتكلم يبقى برده متحفز وبتاع، بس بشكل اهدى شويه، عشان الموضوع كوميدي، الموضوع بسيط وسهل وهزار. انك الاسماعيلي بيتكلم على الاهلي بعيده قوي يا جدعان، والله بعيده قوي. وانا مبسوط بصراحه باللي حصل امبارح، ومش حابب ان احنا نفرهد نفسنا كتير في الموضوع. هم شايفين الجون جون، مش